تستطيع المرأة الحامل معرفة وجود الحمل قبل موعد الدورة الشهرية، وفيما يلي بعض هذه العلامات: نزيف الغرس والتشنج، والتي تشعر الحامل عنده بتشنجات في الحيض، وحدوث نزيف قبل أسبوع أو أسبوعين من الدورة الشهرية، ويحدث الزرع عندما تنغرس البويضة المخصبة في بطانة الرحم، ذلك بعد 6 أيام إلى 10 أيام من الإباضة، وهو نزيف خفيف، إذ يلاحظ في شكل وجود بضع قطرات من الدم في الملابس الداخلية الخاصة أو أثناء مسح المهبل، ويستمر لعدة ساعات أو أيام. وفي حال كان النزيف شديد فإنه يبدو علامة على الإجهاض أو قدوم الدورة الشهرية. ارتفاع درجة حرارة الجسم، وهي من أولى علامات الحمل، إذ يعرف حدوث الحمل من خلال هذه العلامة. وغز الحلمات، فيزداد تدفق الدم إلى الثدي مع زيادة هرمون الحمل، ويؤدي إلى الإحساس بالوخز في حلمات الثدي. الشعور بالتعب، ويحدث التعب أحيانا من دون سبب، بالإضافة إلى الشعور بالنعاس طوال الوقت، وهذا يبدو عارضا مبكرا للحمل بسبب الارتفاع في هرمون البروجسترون، بالإضافة إلى أن الجسم يزيد من تدفق الدم لدعم نمو الجنين، مما يؤدي إلى الشعور بالتعب، خاصة إذا كانت تعاني الحامل من نقص في المعادن والفيتامينات والحديد والسوائل في نظامها الغذائي. الغثيان الصباحي، والذي يعد علامة شائعة للحمل المبكر، إذ أنه يصيب الحامل في الأسابيع الأولى وقبل موعد الدورة، إذ تشعر بالدوار والضعف. الانتفاخ والشعور بالضيق، حيث أن الانتفاخ من أكثر الأعراض شيوعا للحمل قبل موعد الدورة، وتتكون الغازات بسبب هرمون البروجسترون. وللتخلص من الانتفاخ ينصح بأن تتناول الحامل كميات قليلة من الطعام خلال اليوم لتسهيل الهضم، وتجنب الأطعمة المقلية والدهنية، واختيار الأطعمة الصحية. الدوار، وهو من الأعراض الأولى للحمل، وينتج من انخفاض في ضغط الدم، ومن الطبيعي أن تشعر الحامل بالدوار مع توسع الأوعية الدموية وارتياحها، مما يقلل من ضغط الدم. تقلبات المزاج، فتؤثر التغيرات في مستويات الأيض والهرمونات في الناقلات العصبية والمواد الكيميائية في الدماغ، والتي تنظم المزاج، إذ يبدأ هرمون الاستروجين والبروجسترون بالتأثير في المزاج. الصداع وآلام الظهر، والذي يحدث بسبب انخفاض مستويات السكر في الدم، إذ تواكب خلايا الدماغ في هذه الأثناء انخفاض مستويات السكر وإمدادها، ويعزى سبب الصداع إلى إفراز الهرمونات الأنثوية والتي تجهز بطانة الرحم لنمو الطفل. تغير مخاط عنق الرحم، إذ أن حدوث تغيرات في مخاط عنق الرحم يعد دلالة على الحمل، ويصبح مخاط عنق الرحم أكثر سمكا حتى غياب الدورة الشهرية. قصر النفس، ذلك لأن الجسم يطلب المزيد من الأكسجين والدم للأم والجنين، ويستمر ضيق النفس مع نمو الجنين. اللعاب الزائد، فعلى الرغم من أنه ليس عارضا شائعا، لكن بعض النساء يزداد إفراز اللعاب عندهن قبل غياب الدورة الشهرية، ويعد دلالة على الحمل، وترتبط هذه الحالة بالغثيان الصباحي وحرقة المعدة، واللذان يسببان إنتاج كميات أكثر من اللعاب في الفم. حب الشباب، فمن الشائع ظهور حب الشباب قبل بداية مرحلة الدورة الشهرية، وربما يعد ظهور حب الشباب قبل غياب الدورة الشهرية دليل على الحمل. الأحلام، فتعاني بعض النساء من أحلام غريبة قبل غياب الدورة الشهرية، وقد تستمر لأول أسبوعين من الحمل. الرغبة الشديدة في تناول الطعام والحساسية تجاه الروائح، فتلعب هرمونات الحمل دورا رئيسيا في جعل الحامل تشتهي أطعمتها المفضلة، وقد تسبب هذه الهرمونات كرهها لبعض الروائح، وتحدث الحساسية المفاجئة والشديدة تجاه الروائح والأذواق النفاذة خلال الأسابيع الأولى بعد الحمل، وقد تستمر طوال الحمل أو لا تستمر. كما أن بعض الحوامل يفقدن شهيتهن قبل موعد الدورة الغائبة،